قلت لك بلاها القصة، لك سمعوا وصلت القصة للمحامين للمحاكم. قلت لك لما قلت لك، قلت لك حتفضح حالك لما قلت لك انا اللي فضحتك. يخرب بيتك شو مسحوب من لسانك، ولك انت ما عاد فيك شرف ولا عاد فيك ناموس. احكي لجبيدة من الحاضرين، قلت لك ولا ما قلت لك ولا؟ واذا كان قلت له بتقوم بتعمل فيه هيك؟ تفضحه؟ بدك اياه يروح على المشافي كتبوا تقارير؟ لك شو بنا ابو عصام، شو بنا؟ انت شو خصك عمي؟ شو جابك على النص؟ الله يرضى عليك، هذا حكي بحارتنا ومع اهل حارتنا، انت لا تدخل. ايوه وتفضل بلا مطرود. شو هالحكي يا ابو عصام؟ اي حق بتقول له للزلمه يطلع لبرا؟ ها؟ هي المضافة مضافة الحارة، مو لإلك. لك عمي هي مضافة لانه لاهل الحارة الغربتليه بيطلعوا لبرا، ما لهم شغل عنا بالحاره، فهمت هي؟ الله يرضى عليك، الله اعلم شو في وراك زلمة. انا شو في وراي يا ابو عصام؟ شو في وراي؟ احكي. مو انت اللي كنت تتنصت علي وتلحقني وتتجسس؟ احكي لهم لاهل الحارة. صحيح الحكي ابو عصام؟ لك شيخ عم تكذب، لك كذاب بنص عينه، لك هذا تعب كل شعره بدقنه في شيطان رجيم. دوزن كلامك ابو عصام، عيب عليك، عيب تحكي هيك علي. انا زلمة بعرف الله وبخافه. ولك الله بريء منك ومن امثالك، يخرب بيتك من حالك. اعوذ بالله منك. ولك سمعوا هاد تربايتنا، هاد ترباية الحارة، هي تربايتكم؟ هذا.